السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم في قناتنا الجديدة يوميات عائلة جزائرية في تركيا. رمضان كريم. جيناكم اليوم فيديو جديد. حبينا نشاركوا اليوم معكم فطور رمضاني على الطريقة التركية. بداية تاعنا كانت بالسحور اللي حضرت فيه بوراك التركي اللي هو أشهر الوجبات اللي يتناولوها الأتراك في السحور. بعد ما غليت البطاطا في الماء والملح وهرستها مليح، نضيف لها حبة بصل مقطعة كرويات ومقلية في الزيت، فلفل حمر وفلفل كحل، وخلط كل شيء مع بعض. هذه بالنسبة للحشو الأول. الحشو الثاني استعملت فيه السلق اللي قليته من قبل بشوية زيت والثوم، فلفل كحل وكمون وملح، وخلطته بالفرماج. عندي هنايا 3 حبات بيض، كاس حليب، نص كاس زيت، شوية فلفل كحل، شوية ملح، خلطوهم مليح. وهذا الخليط اللي حضرناه ندهنو به ورق اليوفكا اللي غادي نحضرو بهم البوراك تاعنا اليوم. ندهنو ال plat اللي غادي نحضرو فيه بشوية زيت، ونحطو فيه الورقة الاولى تاع اليوفكا وندهنوها بالخليط اللي déjà حضرناه من قبل، وعاود نحطو الورقة الزاوجه وندهنوها تاني بالخليط، والورقة الثالثة كذلك، ومن بعد نحطو الحشو تاعنا اللي حضرناه. ونديرو فوق الحشو فرماج. انا عندي fromage râpé استعملته، انتي استعملي اي فرماج يكون عندك. هما هنا في تركيا عندهم بزاف انواع تاع فرماج يستعملوها في البوراك تاعهم، انا استعملت اللي عندي. وفوق الحشو نستعملو الاطراف، المكان الفارغ هو اللي نديرو فيه يوفكا جديدة، ونعاودو ندهنو بالخليط اللي حضرناه، ونكملو كيما هكا حتى نديرو 3 طبقات. ومن بعد نقطعوه ونزينوه بالجلجلان والسانوج، ونديروه في الفرن على درجة حرارة 180 حتى يحمر لنا من تحت ومن فوق ونخرجوه. بعد البوراك وجدت 2 وجبات سهلة التحضير. في المقلة الأولى حطيت شوية زيت، بصلة، فلفلة خضراء، فلفلة حمراء مقطعين مكعبات. في المقلة الزاوجة درت شوية زيت، شوية دهان، بصلة خضراء مقطعة وفلفل خضر مقطع. وبعد لي يتقلوا نزيد لهم طوماطيس مقطعة كرويات ونخليهم يتقلوا مع بعض. و les épices دير شوية ملح، شوية فلفل أحمر، شوية حرور كحل، ونخلطهم مع بعض. في المقلة الزوجة ندير شوية حرور كحل، شوية ملح. في المقلة الأولى تاعي ندير البيض ونخليه يطيب. وفي المقلة الزوجة عندي بيض déjà سلقته من قبل، نضيفه وندير له شوية فرماج، شوية فلفلة حمراء من الفوق، ونخليه حتى يذوب الفرماج تاعي. وجايين قديروا قديتو تنوضوا؟ راكم جايبينها معنا سيدي. عامل اللي بدا رمضان تنوضوا كل يوم السحور. اليوم راكم قادين مش كيما النهار الاول كنتوا عيانين. هيا راكم باغيين تصوموا ولا ماكش باغيين تراطوا؟ باغي الضمة. شهر نص نهار كيما تفاهمنا. ايوا قادر درت لك حتى اليايورت اللي تبغيه. أنت ذاك اللي عجبني. يعجبك؟ شا يعجبك كاع حنا؟ أنا اللي عجبني هذا وهذا وهذا، هذا ما كان. شاو الثالث؟ خضرة. شي ياخذ قادرو؟ هذا وهذا بوراك وهذا. فرماج. هذا ذاك الفرماج تاعهم اللي طايب. هي نصحوا باش نرقدوا باش غدوه نقدروا نوضوا. عجبكم السحور تاع اليوم؟ واه. زيت زيتون. عندي هنا زوج كيسان حليب، مغرف كبيرة سكر، مغرف كبيرة خميرة، خلطهم مع بعض وخلي الخميرة تاعي تتفاعل ونعاود نولي. بعد ما تفاعلت الخميرة نزيد ربع كاس زيت والفرينة والملح. والفرينة هنايا عندي ربع كيسان بنفس الكاس اللي عبرت به الحليب، ونعجنو مليح وتكون العجينة تاعنا تلصق في اليد ما تكونش ناشفة، ونخلوها تخمر. وكي تخمر نرمدوها في الفرينة وندهنوا البلا اللي هادي نديروها فيه بشوية زيت ونحطوها فيه، ومن بعد نشكلوها. قبل ما نخلوها تخمر ندهنوها بحبه بيض وشوية yaourt nature، ولا عندك حليب ديري حليب. هما كيما هكا يستعملوا بزاف ال yaourt nature في الوصفات تاعهم. ومن بعد نزينوا الخبزة تاعنا بشوية سمسم وسانوج ونخلوها تخمر حاجة ربع ساعة، ومن بعدها ندخلوها ال four على درجة حرارة 180. تاني وصفة اليوم هي شوربة العدس المشهورة في تركيا. نديرو في الكيكوط تاعنا شوية زيت، مغرف كبيرة دهان، حبة بصل مقطعة، زوج فصوص توم، مغرف كبيرة طوماطيس concentrée، نخلطوهم مليح نخليهم يتقلو، حبة بطاطا مقطعة وزوج حبات زرودية مقطعين وحبة جامبو، ملح، فلفل كحل، فلفل حمراء، وكاس تاع عدس غسلته ونقيته من قبل. قليهم كاع مع بعض ونمرق بالماء طابخ. ونبلع الكيكوط تاعي ونخليها تطيب لمدة 10 دقائق. ومن بعد ما تطيب نرحيها ب bras mixeur، وهكا تكون la soupe تاعنا اليوم واجدة. عندي هنايا فلفله خضراء، هذه نقيها من الزريعه من الداخل باش نحشيها بالحشو اللي هذه نحضروه دروك. نحط في bol كمية تاع الروز اللي déjà كنت خليتها في الماء والملح ورق تاع الرند، شوية معدنوس، غرف كبيرة طماطيس مصبره، حبه كبيرة طماطيس مقطعه مكعبات، زوج مغارف كبار زيت زيتون، وفلفل احمر وفلفل كحل ونعناع وشوية ملح، ونخلط كاع المكونات مع بعض. هذه من جهة، من جهة اخرى ندير في الطاوه تاعي الزيت، ندير حبه بصل مقطعه مكعبات مع 3 فصوص ثوم وخليهم يتقلوا مليح. وبعد اللي تقلات البصله والثوم نزيد لهم ال viande hachée، وبعد اللي يدخلها طياب نزيد لها شوية معدنوس، فلفل كحل، فلفله حمراء والملح. في bol وقت اخر نحط الروز وال viande hachée اللي حضرناهم ونخلطهم مع بعض باش نحشي بهم الفلفله، ومن بعد نزينها بالطماطيس من فوق. باش نحضروا la sauce اللي نطيبوا فيها الفلفله، درت في bol مغرف كبيرة طماطيس مصبرة خلطتها مع ماء يكون غالي، وفي الطنجرة اللي نطيب فيها درت شوية زيت وستفت فيها الفلفلة تاعي، ومن بعد نفرغوا فيها la sauce اللي حضرناها. كي نشوفوا la sauce تاعنا طبخت نبلعوا الطنجرة ونقصوا عليها الغاز ونخلوها تطيب على نار هادية. والآن نروح لتحضير البورك اللي استعملت فيه يوفكا مثلثات، واللي هذه نحشيه بزوج حشوات، النص الأول نحشيه ب viande hachée وال fromage، والنص الثاني بالفورماج اللي درت فيه شوية فلفل كحل شوية معدنوس. وبعد ما نكمل تشكيل حبات التاوعي نقليه في الزيت. الآن نروح لورق العنب اللي هادي نحضره. في طاوة درت شوية زيت زيتون، حبة بصل مقطعة مكعبات، 3 فصوص ثوم، مغرف كبيرة طماطيس مصبرة، مغرف كبيرة فلفلة حمراء مصبرة، les épices، ملح، نعناع، فلفل كحل وفلفل احمر، وشوية روز كنت غليته من قبل. خليهم يتقلوا مليح ونزيد لهم معدنوس، وبعد ما يتقلاو شوية نزيد لهم نص كاس ماء، ونخلو الحشو تاعنا في جهة حتى يتشرب لنا داك الماء اللي زدناه. نزيد الحشو اللي حضرته مغرف ونص دبس الرمان، مغرف كبيرة عصير الليمون، وبعد ما نخلطه مليح نحشي به الورق تاع العنب تاعي. بعد ما نكمل تشكيل حبات تاوعي، ندير في الطنجرة تاعي شوية زيت زيتون، مغرف كبيرة طماطيس مصبرة، ونستف الحبات تاوعي مليح باش ما ينحلوليش، وندير فوقهم الماء غالي ونرصيهم طبسي، نبلع عليهم الطنجرة ونقص لهم الغاز حتى يطيبوا مليح. المنيو تاع اليوم كما قال لك على حسب العنوان فطور رمضاني على الطريقة التركية كما راكم تشوفوا. دوك من بعد نهضروا عليه، دروك نقولوا الدعاء ها، ومن بعد هادو جاي غادي نسقسيك على الاكلات. راكي هنا في شحال راكي في مده، غادي نسقسيك راكي قاضبه ماكش قاضبه. هيا نبداو الدعاء تاعنا. اللهم اني صمت وعلى رزقك افطرت، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله، آمين رب العالمين. ديروا لجين كملنا الدعاء. باغي دوك نسقسيكم على الأكلات لا تعرفوهم ولا ما تعرفوهمش. هيا نبدو بلي راها عند هذيك واه شهية yaprak sarması اللي هي أوراق العنب محشي. نولوا لهذه هنايا. ايه dolma biber اللي هي الفنفله المحشوه صحة. هذه هنايا هذاك واه börek صحة. وهذه هنا çiğ köfte. وهذه mini pide minik صح. هذه كبه، وهذه يسموها هذه السلطة يسموها ام لجين كسر OK. وهذاك الخبز اللي هضرنا عليه تاع pide، خبز pide. هيا برافو راكم عرفتوا كاع، راكم عرفتوا. هذيك اسمها هاكا، هذيك خبزه الاسم تاع الخبزة كيما هاكا صح. هذاك التمر وهذاك الايران. هذه الروجه هو ما عندهمش اللبن، عندهم ايران. هذا ايران. عجبتكم الشوربة تاع العدس؟ شابه. ها؟ شابه. نزيد. هيا كديرو. ايوا بصحتك. والآن حضرت البقلاوة التركية والكنافة وراني ندير لهم في الشربات. ما بارطاجيتش معاكم وصفات التحلية ووصفات كيما البيضة وسلطة الكسر والكبة نظرا لضيق الوقت وباش ما يكونش الفيديو طويل وممل. واللي راه حاب تفاصيل اي وصفة يكتب لنا في les commentaires. قديرو الرجا لوجينو ça va كم غاية؟ هيا راكم جمعين تفرجوا تقصيرة. اش راح حط لكم ماماكم؟ والكنافة والسيجار والبقلاوة التركية. ما شاء الله ما شاء الله. قديرو راك غاية ولدي. صح كي اليوم كي جيت قيلت direct قيلت. ها؟ وانتيا؟ انتي تنقيلتي؟ في زوج. هي ها؟ اروجا تنقيلت. هيا تاكلوا شوية تاكلوا؟ ها؟ شا تبغوا بصح؟ انا نبغي هذا. جوجين شا تبغي؟ انا اللي بغينا اكثر هذا وهذا. شاهو؟ هذا وهذا. هذيك كنافة. هذا. كنافة. عجبوني اكثر. الرجال شا تبغي انتيا؟ روحي وريني شا تبغي، روحي وريني شا تبغي. وريني. هاديك؟ وهاديك تانيك. بينا لاتاي. ومع هاد السهرة الشابة نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفات تاع اليوم واستفاديتوا منها، وما بقى نقولكم الا رمضان كريم. صحة صيامكم وصحة فطوركم، اللهم تقبل منا ومنكم القيام والصيام. وما تنسوش ديروا لنا like، اشتراك، وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتبارطاجوا هذا الفيديو واللي سبقوه مع احبابكم وصحابكم. جايين كنافة. انا باغي هذا. ما شاء الله ما شاء الله. ذوق قادر، ذوق رد لي خبر، ذوق. ها؟ شبعت؟ الروجة الروجينو شو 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 شوف الكريمة. شو لوجين؟ طولي منا؟ ما شاء الله ما شاء الله، هي بصحتك. كل ردي لي اخبار لوجين. ويا اروجا ما شفتي. شباب اروج؟ شباب؟ شباب يا درا لوجين؟ مليح مليح؟ شحال تعطيها على 10؟ شحال تعطيها على 10؟ على 10 10 20 على 10. يا سيدي يا سيدي، يا شوقتينا حتى حنا بغينا نشربو. اي كوبينا حنا تانيك نشربو. Plutôt هذا كنافة. كنافة. نشرب شوية لاتاي. كنافة يا خو. ماشي مادام راه حامية. فرماجها déjà راه دايب. دوريها تشوف منها، دوريها دوريها منها نشوفوا الفرماج. ها الفرماج اللي نهضر عليه والقشطة. ها ديري شو قارفو تحي وقارفو تما تحي. ها الهضرة ها الهضرة. شو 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 ما شاء الله ما شاء الله. هيا اش غادي نقول لكم؟ هات شو ندوق هاتي. ما شاء الله. الو جاتي بنتي، الو جاتي. بنت قشطه درتها ب la vanille. ام نم نم نم. اي شنقولوا للجماعه، شنقولوا للمشاهدين؟ صحة سحوركم. ورمضان كريم. هذول شنقولوا لهم؟ رمضان كريم. الرجا شنقولوا لهم؟ الرجا رمضان كريم. هيا مشاهدينا رمضان كريم، صحة سحوركم وصحة صيامكم، اللهم تقبل منا ومنكم إن شاء الله. و bye bye. bye bye. bye.